الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلي زمان ما صورت لكم، قلت أنا بدي أعمل هيك طبخة صغيرة معكرونة بلحمة، قلت لصوركم إياها هيك على السريع وطريقة بدون ما نسلق المعكرونة. عم نقلب هلا البصل واللحمة. okay، أعملكم ضوء. خليكن معي يا حلوين. هاي حطيت لها ملح وبهارات، حطيت لها cayenne pepper. هاي بتيجي هيك بتعطي شوية حدية بالمعكرونة. نقلبها. هلا شو بنعمل؟ بنجيب معكرونة، حيلا معكرونة بدكن اياها، انا حاعملها بالطويلة، بهاي الطويلة. راح اكسرها وارجع لكم. شوفوا كسرت فوق المعكرونة، هلا بقلبهم، بقلبهم شوي. يلا هلا شوفوا كيف خلطتهم ببعضهم، قلبتهم قلبتهم شوي. هلا شو بنعمل؟ نحط لهم ميتهم، مية البندورة. بنرجع عبينا مي سخنة بقلبها كرتونة مش بنحلحل البندورة اللي بعدها بقلبها، وبندلق بعد فوق منها. هلا بنغمرهم قد ما بدنا. شوفوا غمرناهم. هلا بندوق شوي ملحهم. بسم الله الرحمن الرحيم. شطحة ملح صغير، خلص. هلا بعد ما يغلوا منيح غلوه. حطينا غطا الطنجرة. ايه هلا نغطيها، بنوطي تحتها قطع الواحد، وبنتركها تستوي لحالها. المعكرونة بتنسلق وبتستوي مع بعضها بالأكل وبتطلع كتير طيبة. نورجيكم اياها بس تخلص. هاي شوفوا، شوفوا ما شاء الله، شايفين؟ بس بعد بدها شوي لتعقد. هي انسلقت بقلب بالزوزة تبعيتها، بقلب الزوزة انسلقت. هلا بس تعقد نطفي تحتها، بنصب صحن وبنصور لكم اياه. يلا bye bye.